صافا لاباس عليكم؟ هانيين كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير. نتوما كتشاهدوا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم 4 ديال لي ماسك طبيعيين لحل 4 ديال المشاكل ديال البشره. بالنسبه لي انا دائما في الفيديو ديالي كنحاول نشارك معكم فيديو يكون غني بالمعلومات، يعني في كثر من حل للمشاكل اللي كنعانيو منها احنا بزاف ديال البنات، باش هكا تكونوا كتستافدوا معايا. بالنسبه للناس اللي انضموا جداد في القناه غادي نقول لكم انكم تمشيو تشوفوا جميع الفيديو اللي عندي في القناه، لانهم فعلا فيهم بزاف ديال الفوائد، فيهم بزاف ديال المعلومات سواء على الشعر، الجسم او لا البشره، غادي تستفادوا منهم ان شاء الله. تلقاو بزاف ديال الوصفات اللي يمكن تستفادوا منهم. طبعا غادي ندير قريبا فيديو اللي غادي نتعرفوا فيه عليا اكثر، باش تعرفوا كيفاش انا كنفهم بزاف في هذا المجال هذا، واش انا قريت او لا على هذا المجال. هادشي كله ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو تعرفوا عليا فيه اكثر ان شاء الله. ما عليكم الا تفعلوا الجرس باش انفو نحط شي فيديو يكون نتوما الاولين يوصلكم. دابا نخليكم مع اول ماسك لتفتيح البشره، ونتلاقاو. معلقه كبيره ديال الشوفان اولا الخرطه، الشوفان مطحون. الصراحه انا الشوفان مكون رئيسي تقريبا في اغلبيه لي ماسك اللي كنستعمل، ما كيخطانيش. معلقه كبيره ديال النشا او مايزينا، معلقه كبيره ديال الحليب مجفف نيدو. كيف ما قلت لكم انا الشوفان من المكونات الرائعه اللي كتبيض البشره بعمق، وكتخلصكم من البقع الداكنه والكلف، وكتوحد لون البشره، وكتحيد لنا الشوائب اللي عندنا في البشره. بالنسبه لهذا الماسك هذا فهو جد رائع في تفتيح البشره 3 درجات او اكثر من اول اسبوع. غادي نضيف دابا معلقه كبيره ديال دانون طبيعي مكون رائع في تجديد الخلايا ديال البشره، تحفيز الكولاجين، واهم حاجه هو انه كيرطب البشره بعمق. غادي نضيف معلقه اولا معلقه ونص ديال الحليب السائل. بالنسبه للحليب فهو على حسب الخليط باش ما يجيكمش لو ماسك سائل اولا عاقد جدا. بالنسبه للحليب فكاين انواع اخرين ديال الحليب اللي هما احسن وافيكاس ويعني فعالين للعنايه بالبشره والشعر والجسم حتى هو. غادي نشاركهم معكم ان شاء الله في الفلوق الماجي، حيت كلهم تسالوا ليا. يلا غادي نمشي نتقدى ان شاء الله من مرجان، هما كيتباعوا كاملين في مرجان في لابارتي اللي فيها المواد الغذائيه الطبيعيه. بالنسبه لهذا لو ماسك هذا غادي نطبقوا على الوجه ديالي والعنق ديالي، يمكن لكم تطبقوه حتى على اليدين ديالكم. هو الصراحه كيجي كثير، يعني كيشيط لكم، تقدروا تطبقوه حتى على اليدين ديالكم لمده 20 دقيقه، ومن بعد تغسلوا بالماء البارد. هو لتفتيح البشره. هذا الماسك هذا يمكن لجميع انواع البشره يستعملوه، يعني سواء البشره العاديه المختلطه الدهنيه وحتى الجافه، لانه غني بمواد طبيعيه اللي كتفتح البشره وكتعطينا فيتامينات للبشره، وفي نفس الوقت كترطب البشره، يعني 2 في 1، ترطيب وتفتيح البشره بطريقه جد رائعه. هذا الماسك هذا يمكن لكم تطبقوه 3 مرات في الاسبوع، او لا يمكن لكم تستعملوا هذا الماسك بالطريقه اللي غنقولها لكم في اخر الفيديو ان شاء الله. دونك هذا الماسك هذا يمكن لكم تستعملوه 3 مرات في الاسبوع، تغسلوه بحركات دائريين. دائما اي ماسك كنستعملوه فوا كنبغيو كنغسلوه بحركات دائريين، هكا كنتخلصوا من الشوائب والاوساخ اللي عندنا فوق سطح البشره من الاحسن. دابا غادي نخليكم مع ثاني ماسك، ونتلاقاو. معلقه ديال حليب مجفف نيدو، معلقه كبيره ديال الكركم طبيعي، كركم الجسم، معلقه كبيره ديال الحمص مطحون. بالنسبه للكركم
فهو منظف فعال او للتخلص من البكتيريا والشوائب ديال البشره، فهو كيساعد على تنقيه البشره وتحفيز الكولاجين في البشره. الا كانوا عندكم حبوب في البشره حمر، الا استعملتوا هذا الماسك هذا بمساعده ديال الكركم غادي يختفي الاحمرار ديالهم وغادي يبداو يكرموا الحبوب اللي عندكم. معلقه كبيره ديال دانون طبيعي ومعلقه كبيره ديال ماء الورد، او لا غادي تزيد تضيفوا ماء الورد حسب الخليط. بالنسبه لماء الورد اللي استعملت انا فهو ماء الورد العادي اللي كيتباع في الحانوت. نورمالمون انا كنستعمل ماء الورد المقطر، ولكن مع هذه الاوضاع الحاليه السيد اللي كيجيبوا ليا من قلعه مكونه مازال ما جاش باش يجيبوا ليا، فهو احسن واحسن. يعني اذا لقيتوا ماء الورد الاصلي المقطر فهو احسن بكثير من الماء العادي. الا ما كانش غادي تستعملوا الماء الورد اللي كيتباع في الحانوت، تقدروا ديبانيو به ما فيها باس، على ما انكم توصلوا بشي واحد احسن. دونك هذا لو ماسك هذا فهو فعال في القضاء على البكتيريا وكينشف لنا الحبوب بطريقه سريعه. الا بان لكم الحبوب في وجهكم فجاه بغيتوا تخلصوا منه، الا عندكم شي مناسبه كنصحكم بهذا لو ماسك هذا، حتى هو كتطبقوا على البشره ديالكم وعلى العنق ديالكم لمده 20 دقيقه، ومن بعد ضروري تغسلوا بحركات دائريين. بالنسبه لهذا الماسك هذا كيف ما قلت لكم حنا كاملين كنعانيو من البقع من الحبوب، يعني كي كيخرج لنا البقع الحمراء او لا الحبوب العادي كنا كنعانيو من هذا المشكل هذا. بالنسبه للحبوب الماسك بوحدو ما كافيش، خاصكم ضروري روتين للعنايه سورتو البشره اللي فيها الحبوب. الا مازال ما شفتوش الفيديو اللي فيه روتين كامل للتخلص من نهائيا من الحبوب غادي نخلي لكم هنايا الفوق اللي بغيتو تشوفوه. بالنسبه لهذا الماسك هذا حتى هو يمكن لكم ديروه 3 مرات في الاسبوع غادي نتخلصوا من الحبوب. هذا الماسك هذا من اول استعمال كتحسوا على ان هذوك الحبيبات او الحبوب بدا كيكرم، يعني كيكرم من الحبوب وكيعطي. وما تقيسوش من بيكرم من الحبوب، حاولوا انكم ما تقيسوش، ويمكن لكم انكم ترطبوا البشره باش هذوك القشور يمشيو بوحديتهم. كيف ما قلت لكم معلومات اخرين غتلقاوهم في الفيديو اللي خليت لكم هنا الفوق. دونك دابا وصلنا لثالث ماسك واللي هو ماسك لتصفيه البشره نهائيا. بزاف منا عندهم مشاكل ديال عدم تصفيه وتوحيد لون البشره. غنخليكم تشوفوا هذا الماسك هذا اللي درته لكم او اللي شاركته معكم خصيصا لتصفيه البشره. نبقاو مع ثالث ماسك. معلقه كبيره ديال الروز مطحون، صراحه فوائد الروز لا تعد ولا تحصى. معلقه كبيره ديال حليب مجفف. كيف ما قلت لكم فوائد ديال الروز جد رائعه في تصفيه البشره وشد البشره وتفتيح البشره. غادي نضيف حليب سائل. بالنسبه للحليب غادي نضيفو حسب الخليط، لان الروز كيحتاج المواد السائله، يعني غادي كيشرب دغيا الحليب. دونك تقدروا تضيفوا باش تطلقوا شويه الخليط. هذا لو ماسك هذا غادي نطبقوه حتى هو الوجه والعنق بالطريقه اللي غتشوفوا معايا دابا في الفيديو. غادي نتخليوه لمده 20 دقيقه وتغسلوه على طريقه مقشر.
هذا فهو كيصفي البشره بطريقه ملحوظه الى داومتو عليه، وفي نفس الوقت كيعطينا واحد اللمعان وواحد البريق وكيبيض البشره بطريقه ملحوظه، ولو تكون البشره سمراء لواحد الحد معين فهي كيتبيض وكيخفف اللون ديالها. الا كانت سمراء جدا فهو هذاك اللون كيبقى غادي وكيخف. بالنسبه لهذا الماسك هذا ضروري ومؤكد تستعملوه حتى العنق ديالكم. كيف ما قلت لكم اي ماسك انا كنستعملو الوجه ديالي اكيد ومؤكد كنستعملو العنق ديالي عفوا، باش هكا كنكون اعتنيت بالوجه ديالي والعنق ديالي في نفس الوقت. دونك اي ماسك كنستعملو البشره كنستعملو العنق ديالي باش كنرطب العنق وكنخلص العنق سواء من اسمرار او لا التجاعيد اللي كيجيو حتى العنق او لا من عدم توحيد اللون ديال العنق. دونك اي ماسك تستعملوه الوجه ديالكم كنصحكم تستعملوه العنق ديالكم. دابا وصلنا لاخر ماسك اللي هو ماسك الترطيب. بالنسبه للترطيب فهو جد مهم للبشره، والكريمات بوحدهم غير كافيين باش نرطبوا البشره ديالنا. كاين عوامل اخرى كتدخل في هاد القضيه هذه، يعني عوامل اخرى اللي كتساعدنا في ترطيب البشره وخصوصا البشره الجافه. هاد الماسك هذا كيصلح مزيان البشره الجافه واللي فيها القشور، وباقي البشرات حتى هما يمكن لهم يستعملوه باش يحافظوا على الملمس الناعم ديال البشره ديالهم. دونك نخليكم مع رابع ماسك اللي هو ماسك الترطيب ونتلاقاو. الترطيب مرحله جد مهمه للحفاظ على البشره ديالنا. غادي نستعمل في هذا المرطب هذا معلقه كبيره ديال زيت جوز الهند، زيت الكوكو، ومعلقه كبيره ديال العسل. بالنسبه للعسل دائما كنقول لكم ما تستعملوش العسل الحر اللي كناكلو في الوصفات الطبيعيين، لانه مع المده كيرجع لنا بنتائج عكسيه. كاين عسل اللي كيتباع في التعاونيات او لا في الاماكن اللي كيبيعوا المواد الطبيعيه، كيتباع العسل طبيعي المخصص للبشره. كاين عسل مخصص للبشره هو اللي كنستعمل انا، واستعملت معلقه كبيره ديال دانون طبيعي. بالنسبه لهذا الماسك هذا فهو كيرطب البشره بعمق، كيخلصنا من القشور سورتو البشره الجافه، كيخلصها من القشور نهائيا، وكيعطيها واحد الملمس ناعم ورائع. هذا الماسك هذا حتى هو من الاحسن طبقوا على الوجه ديالكم والعنق ديالكم باش العنق حتى هو يستفاد، لان العنق حتى هو كيخصو ترطيب. هذا الماسك هذا تقدروا تستعملوه حتى يوميا لترطيب البشره لمده 20 دقيقه. هذا هو لو ماسك ديال الترطيب. هذا لو ماسك هذا صراحه كيرطب البشره بعمق، كيعوض لينا جميع الدهون اللي كتخسرهم البشره، كيخلصنا من القشور الا كانت البشره ذات قشور، خصوصا البشره الجافه اللي يكون فيها قشور وخصوصا في هذا الفصل هذا. دونك هذا الماسك هذا كيرطبها بعمق، كيعطيها واحد الاشراقه واحد اللمعان. بالنسبه لهاد لي ماسك اللي انا شاركت معكم فهما يمكن لكم تستعملوهم كاملين في اسبوع واحد. هذه الطريقه اللي قلت لكم غادي نشارك معكم في اخر الفيديو. يمكن لكم مثلا يوم الاثنين تستعملوا ماسك لتفتيح البشره، يوم الاربعاء تستعملوا ماسك لتخلص من اثار الحبوب، يوم الجمعه تستعملوا ماسك لتفتيح البشره وتصفيه البشره، ويوم الاحد تستعملوا ماسك لترطيب البشره. هكا تكونوا استعملتوا لو ماسك نهار ونهار لا 4 مرات في الاسبوع. هكا غادي تكونوا كتحصلوا على نتيجه اللي تكون رائعه. بالنسبه للماسك ديال الترطيب وماسك ديال التفتيح يمكن لكم ديروهم متابعين، يعني مثلا تقدروا ديروا ماسك الترطيب يوم الاحد عاوتاني يوم الاثنين تبداو الروتين من جديد وهكذا، لان ماسك ديال الترطيب ما عنده حتى شي ما عنده حتى شي اضرار، هو فقط كيرطب البشره. كما قلت لكم كاينين دي ماسك اللي ما كيداروش يوميا لانهم كيعطيو نتائج عكسيه للبشره، وكاينين دي ماسك اللي كنقدروا نديروهم
يوميا باش كنحصلوا على نتائج سريعه، وهكا كنقدروا نحافظوا على لي فيتامين اللي عندنا في البشره ديالهم. يعني ان شاء الله في لي فيديو الماجيين غادي نشارك معكم بعض ديال لي ماسك اللي يمكن لينا نستعملوهم يوميا، اللي كيفتحوا البشره وكيخلصونا من اثار الحبوب، كيعطيونا نتيجه اللي هي فريمون رائعه. كذلك ان شاء الله غادي نشارك معكم روتين كامل للعنايه بنفوسكم باش تحيدوا عليكم العجز وتنوضوا تعتنيوا بنفوسكم. هذا الروتين هذا انا شخصيا كنستعمله، يعني غندير معكم روتين من الاثنين الى يوم الاحد كيفاش كيدوز، اشنا هما الوصفات. غادي يكونوا ان شاء الله وصفات للوجه، العنق، اليدين، القدمين، وضروري الجسم والشعر. غادي ندير لكم روتين حمام مغربي للشعر والجسم ان شاء الله. كونوا في الموعد كيف ما قلت لكم، وفعلوا الجرس فاكيد باش يوصلكم الفيديوهات اون فوا نحطهم. كانوا هادو هما الوصفات ديال اليوم. انا سعيده، كنحماق عليكم، فوقاش نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الماجي. باي باي.